الذاكر قلبه حي، قلبه مطمئن. أما الغير الذاكر اللاهي الغافل العارض عن ذكر الله حياته ضنك وقلبه ميت. أخبرنا الحبيب النبي صلى الله عليه وسلم كما عند البخاري من حديث أبي موسى الأشعري أنه صلى الله عليه وسلم قال: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه كمثل الحي والميت. اللي بيذكر الملك حي، قلبه ده حي، بيتأثر بالآيات، بيتأثر بأي موعظة. أما الذي لا يذكر الله قلبه ميت ميت. اقرأ عليه آيات العذاب، آيات المواعظ، آيات التذكرة، ولا يتأثر، قلبه ميت، مفيش. لا وكمان ايه، هيعيش في ضنك. والله اي واحد معرض عن ذكر الله والله حياته ضنك، حتى لو مع مال، حتى لو من اهل الاموال، حتى لو صاحب منصب، حتى لو صاحب وجاهه، حتى لو صاحب كرسي، والله في ضنك. لأن الذي أخبرنا بهذا هو الله. اسمع يا من توحد الله: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. ومن أعرض عن ذكر مين؟ الله. ماذا يا رب؟ فإن له معيشة ضنكا. معيشة ضنك، معيشة صعبة، هم، حزن، اكتئاب، دايما مشغول في نفسه، مشغول بماله، حياة كئيبة ليس فيها راحة ولا اطمئنان في القلب، عيش متوتر، قلق، حيران، حزين، متألم، انشغال، متقلب، حياة ضنك والعياذ بالله. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. ده في الدنيا. ونحشره يوم القيامة أعمى. كمان مش في الدنيا فقط، لا ده كمان في الدنيا والآخرة. ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. اللي هيعرض عن ذكر الملك هو الخسران، والله خسران. عايز ربنا يكرمك، الزم الذكر، الزم الاستغفار، الزم. شوف سيدك الحبيب النبي محمد يقول من لزم الاستغفار إلا وجعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. الذكر ده حاجة عظيمة، حاجة كبيرة، أفضل وأجل العبادات. عبادة سهلة ويسيرة لكن بترفعك لأعلى الدرجات. الناس اللي همتها بسيطة مثلا في القيام، اللي همته بسيطة في الصيام، اللي همته بسيطة في الأعمال الصالحة أو الإنفاق معهوش مال، وانت في مكانك. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. في أي وقت وانت واقف هتذكر، لسانك بس بيتحرك
وانت قاعد وانت نايم وانت ماشي في كل يومك، برنامج يومك كله ذكر. تيجي تلبس الثياب في دعاء لبس الثوب، داخل قضاء الحاجة بتقول دعاء الدخول، ما هو ده ذكر. بتاكل بتحمد، بتشرب بتحمد، اي شيء بتسمي، داخل الخلاء خارج، بتطلع لأعلى تنزل لأسفل، هتركب الدبة، في ذكر كامل يومي، في أذكار الصباح والمساء بتحصنك من شياطين الجن والإنس، يعني بيحصنك من كل شيء، محصن من الجن، من الحسد